الجبل، بنحوش زعتر، يعني بنأمن طبخاتنا من الجبل. زعتر بعمله سلطة وبصير للبيع كمان. أكثر طبخاتنا يعني من الجبل بنجيبها، ما لنا قادرة نروح على السوق نشتري، يعني نجي على الجبل بنحوش طبخاتنا وبنروح نطبخ لهم للأولاد، يعني أحسن ما يشتروا هيك على من السوق، يعني أكلات ما لنا قادرة يعني نجيب من السوق.